السلام عليكم واهلا بكم في قناتي. اليوم ان شاء الله راح نشوفوا مع بعض وصفه فرنسية رائعة اللي هي le succès praliné. وصفه بنينه بزاف متكونه من un biscuit dacquoise ومن كريمة الموسلين بال praliné. خليكم اذا مع الطريقة والمكونات. بسم الله، نبداو ب le biscuit dacquoise. في اناء نحط فيه 75 غرام من بودره البندق. البندق يكون محمص، يكون مقشر ويكون مطحون ناعم. نضيف عليه 75 غرام من السكر الناعم، السكر الناعم يكون منخول، و35 غرام من الدقيق او الفرينة. رايحة نخلط مليح المكونات مع بعض حتى نتحصل على خليط يكون متجانس. نحط الخليط تاعي جانبا. نجيب اناء اخر نحط فيه 3 بياض بيض. هنا بياض البيض لازم يكون بدرجة حرارة الغرفة. نبدأ نخفق بياض البيض يعني قليلا بال batteur. بعدها رايحة نضيف تدريجيا 30 غرام من السكر، سكر عادي، نضيفه بالتدريج حتى نتحصل على une meringue. بعد ذلك رايحة نبدا نضيف la meringue تاعي فوق خليط النواشف ونخلط من الاسفل الى الاعلى بهذه الطريقة. نضيفها ايضا تدريجيا. نضيف الجزء الاخر ونخلط من الاسفل الى الاعلى. نتحصل على خليط يكون نوعا ما يعني سائل، ما يكونش ثقيل بزاف. نحطه في كيس حلواني ونبدا نشكلو فوق صفيحه تكون مغلفه بورق الزبدة. نشكل deux disques يعني دائرتين بقطر 18 سنتيمتر، نشكلهم بهذه الطريقة. هنا رسمت دائرة فوق ورق الزبدة، قلبت الورقة ورايحه نشكل يعني دائرتين بهذه الطريقة بواسطة القمع او la poche à douille. هنا رايحة ندخلو للفرن على 180 درجه لمدة 10 دقائق. بعد ما نخرجوه من الفرن نخليه يبرد جيدا. ناخذ les deux disques او الدائرتين تاع البسكوي، رايح نحطهم فوق بعضهم ونبدا يعني je vais essayer نسويهم حتى يعني les deux disques تاع البسكوي يكونوا réguliers. نقطع الزوائد بهذه الطريقة. بعد ذلك نبدا في dressage تاع الحلوى. في طبق التقديم رايحة نحط الدائرة الأولى من biscuit dacquoise، رايحة نزينها بكريمة الموسلين بال praliné. هنا كريمة الموسلين بال praliné كنت حضرتها معكم سابقا في وصفة le Paris-Brest، رايحة نحط لكم الرابط تاعها في صندوق الوصف. هنا رايحة يعني je vais bien la garnir بهذه الطريقة. من بعد رايحة نحط le deuxième disque تاع la dacquoise فوق الكريمة ونكمل avec un dernier disque تاع الشوكولاتة. هنا هاد le disque درتو يعني في البيت، اذا حبيتو ديروا وصفات يعني اشكال بالشوكولاته خليوا لي تعليق. للتزيين هنا رايحة نزينها بالكريمه المتبقية، درت القليل من ال pralin من الفوق وكذلك بعض البندق المكرمل والورقة الذهبية. ها هي الوصفة تاعنا تاع اليوم، يعني راهي جهزت. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم وتجربوها في البيت. كما شفتوا طريقه سهلة جدا ووصفه يعني présentable وبنينه بزاف بزاف. نتمنى انكم تجربوها في الدار وتنال اعجابكم. اذا عجبتكم la vidéo تاع اليوم ما تنساوش ديروا لي j'aime، تخليوا لي تعليق وتشتركوا في القناة باش يصلكم جديد الوصفات. انا نقول لكم نخليكم في رعاية الله وحفظه، نقول لكم الى وصفه مقبله ان شاء الله، والسلام.